الخليجية جروب، حقق أحلامك وأنت في مكانك. هل تعبتم من نقل المكنسة الكهربائية الثقيلة؟ هل سئمتم من آلات التنظيف وفراش المكانس الكهربائية التي يعلق بها الشعر ويضعف أداءها؟ حان الوقت لكي تستعملوا سويفل سويبر ماكس الآن مع 33% قوة إضافية لتشفط أكثر وذراع أقوى وأكثر ثباتا لتحكم أفضل. إنها الوحيدة المزودة بفرشاة قابلة للفك والتنظيف وإعادة الاستعمال. يمكنك أن تزيل الشعر والخيوط التي تضعف أداء المكانس وآلات التنظيف الأخرى بسهولة، وستعود مكنستك الخارقة وكأنها جديدة. إنها المكنسة اللاسلكية الأسهل استعمالاً والأقوى والأخف وزناً. إنها تشفط أي شيء وكل شيء، من الأشياء التي تنسكب في المطبخ إلى الأوساخ على الدرج، من الفتات على السجاد إلى الشعر في الحمام. إنها المكنسة الوحيدة التي تشفط كل شيء، على عكس آلات التنظيف الأرضية الأخرى التي تكون مزودة بعجلات وتعمل إلى الأمام والخلف فقط. إنها مزودة بمزلجين لتتحرك في كل اتجاه وتصل إلى أماكن تعجز عنها المكانس الأخرى. يمكنك سحب هذه المكنسة على أي سطح من دون أن تعلق، وعندما تصبح جاهزة للتفريغ فما عليكم سوى أن تضغطوا على وعاء جمع الأوساخ، ثم أعيدوا تركيبه وتكون المكنسة جاهزة للعمل. على عكس المكانس الكهربائية فهذه المكنسة لا تحوي كيساً ولا شريطاً كهربائياً. إنها لاسلكية تماماً، كما أنها مزودة بمزلاج تخزين مغناطيسي لكي تتمكنوا من وضعها في الأماكن الضيقة. إن تصميمها الانسيابي يسمح لكم باستخدامها تحت الأثاث وعلى دعامات الجدران. تدور الفرشاة بسرعة 4000 دورة في الدقيقة وتولد قوة شفط هائلة تمكنها من شفط أدق الأجزاء والغبار الناعم. تذكروا جيداً أن وزنها أقل من كيلوغرام واحد، وهذا ما يجعلها مناسبة حتى للأطفال. تستطيع سويفل سويبر ماكس أن تشفط كل الأشياء التي تعجز عنها المكنسة الكهربائية بما فيها الشعر، فسوف تحصلون عليها مع الفرشاة الخاصة. المكانس الكهربائية وآلات التنظيف الأخرى تتعرض للانسداد بسبب تراكم الشعر والخيوط وغيرها من الأشياء الدقيقة، لكن هذه المشكلة قد انتهت. إنها مزودة بفرشاة قابلة للفك والتنظيف وإعادة الاستعمال، ويمكنكم فكها وتنظيفها بسهولة. لقد شفطنا كمية من الشعر تكفي لسد مكنسة كهربائية باهظة الثمن. لا توجد مكنسة أخرى في العالم تملك تقنية الفرشاة القابلة للفك. نقدم لكم تجربة التنظيف الممتعة مع المكنسة المزودة ببطارية وشاحن، ولكن عرضنا لم ينتهي بعد. إذا اتصلتم الآن سوف تحصلون أيضاً على هذه المكنسة اللاصقة هدية مجانية من سويفل سويبر ماكس. هذه المكنسة المتعددة الاستعمالات ستسهل لكم أعمالكم اليومية، وهي سهلة التنظيف. اتصلوا الآن وستحصلون على سويفل سويبر ماكس. فقط اتصلوا بنا على 012 058 56 906 011 2 99 66 245.